لبن بكام اللبن ده؟ 55. طيب يبقى كده فاضل يبقى نجيب له واحده كمان. هات تونه يا عم باشا او هات تونه او اي حاجه عادي. دي 55 زائد 35 يبقى 90. فاضل 20 جنيه. 25. زائد 25. يلا نحسب الحسبه تاني كلها كام؟ الحسبه بقى كلها كده 115 200 زائد 200 30 زائد 30 140 زائد 140 63 زائد 63 55 زائد 55 10 زائد 10 زائد 25 زائد 25 35. زائد 35 يبقى كده 673. هو انت كسبت 600. وريني تاني البطاقة معلش. انت كسبت